ناخدهم بجوج، في الدار نلعبوا بثلاثة. امدرا؟ صدق اختي، طلع عنده الكلمه. اش قال لك؟ قال لي نشوفك، قلت لي الا بغيت تشوفني جي لدارنا. ايوا. ايوا جا لدارنا وجاب دارهم. انا دخلت مع مريتي، خرجت لقيتهم قراو الفاتحه. يا اختي صدمني، ما خلاش لي حتى الفرصة فين نعرض عليك. هادو هما صحابات كلشي جي على غفله. الدراري لا، ما كيعاود لصاحبو حتى كيكون سكران. اشنو؟ كنبغيها وهي بلوكاتني. وصافي يا عبد المولى، وحش حنا جايين دابا نزهاو وانت حيد التليفون، حيد التليفون. غنصيفط لها message. وحال لما تصيفط ال message. شوف. شنو؟ غنصيفط لها message قاصح نقصح. راه انت اللي مقصح يا عبد المولى، حيد التليفون، حيد التليفون. شكون هي تنصيفط لها message؟ شكون؟ عبد المولى انا. صافي عبد المولى، سير. عبد المولى. سير تنعس. راه هي اللي خسرتني. راه انت اللي خسرتي لنا الجلسه دابا عبد المولى، سير تنعس. عبد المولى ما يسالش message. صافي سير تنعس عبد المولى. ما نتسوقش لها. ما تسوقش ليها. هي تدوي معاك. تدوي معاك، سير عبد ديما كنخلص عليها. وصافي سير تنعس، حيد التليفون عبد المولى، ما تدويش ما معاها. نصيفطش لها message. شكون هي؟ ما تصيفطش لها message. عبد المولى انا. يا ودي عبد المولى سير تنعس. سير حيد التليفون ودنعس. ما ندويش معاها. ما تدويش معاها. الله يرضي عليكم، غنسولكم واحد السؤال، واش كاين شي مزوجين هنا؟ تسناو احنا راجعين لكم. واش كاين شي مخطوبين هنا؟ والو، حتى واحد. فين هي؟ وحده. هيا انت بوحدك اللي غتستافدي من هادشي اللي غنقولوا للمزوجين. هاي معانا. واش كاين شي célibataire هنا؟ وكتغوتوا فرحانين. بلاتي يا الزوافريه الاخر، بلاتي. اخ. اجي انت شتك ما غوتي لا مع المزوجين لا مع المطلقين لا مع المخطوبين، اين خانه نحطوك فيها؟ ها؟ هذا باينه غداوي فيها. بلاتي مازال غدوي فيك هي وصحاباتها. هذا باينه من داك النوع اللي كتزوج امو. وما كتختارش ليه المواصفات اللي بغاها هو، المواصفات اللي بغات هي. شوف اوليدي، انا ما باغا والو، غنجيب لك بنت الناس تكون كتعزن كتصبن كتطبل كتخمل تقابلني، تقابل ولادها، تقابل دارها، تقابلك انت، دي الدراري للخدمه، دي ولادها للخدمه، ديني انا، انت سير على خدم وخليني انا ندريسيها لك. شنو غنسميوها امي؟ شكون هي هادي؟ هاد المالين هو اللي باغا تزوجها ليا. سير اش تعرف الزين سير. وهاد الام هي نفسها اللي كتلقاها نهار العرس شاده الليسته ديال المعروضين. ماشي باش تعرض عليهم، باش دير تصفية الحسابات. نعيمه لا. علاش؟ ديك النهار ما عرضاش عليا الختانه ديال ولد بنت عم تلوسته في 1984. وفاتحه؟ حتى هي لا، ديك النهار قلت لها في الحمام حك لي ظهري، قالت لي لا دارني ظهري. ونجاة تعرض عليها؟ هذيك تجي نخرج انا. علاش؟ على ما قلتش ليها دخلي معنا للقرعه، قالت لي لا شهر باغا البارح. وراه بقات عا فاطمة الله يرحمها. هذيك بالضبط ما نشوفهاش لا. ولكن راه ما لا هي لا ما تطلبنيش عليها. وهادو اللي ما عاودش عليهم هما اللي كتلقاهم حاضرين نهار العرس. وكيجلسوا اللور وكيبقاو يقشروا في العرس. امة العروسة شتها ما كلاتش الحلوى. باينة فيها السكر. امة العريس شتا كاع ما جات. باينة ما عجباهاش العروسة. لا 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 ما نظلموهاش، راه هي فينا هي كتشطح. واخا كتشطح راه ما عجباهاش العروسة. اجي. شفت العروسة ما تحناتش. حامله. ولكن ما نظلموهاش، راه ضاربه الكاغيط. وصافي ضاربه الكاغيط تحبل قبل العرس. عندك الصح. زيدي زيدي زيدي. بالنسبة للمخطوبين، المخطوبين مخطوبه، لا مخطوبه هذه. المخطوبة بوحدها، نهضروا عليها بوحدها. بوحدها. شي الدريه فاش كيجيها شي واحد يخطبها وكتقول ليه خليني تنفكر، راه كتعني خليني تنشاور مع صاحبتي la boîte noire ديالها. عرفتي جا واحد السيد يخطبني. شنو كيدير؟ خدام ingénieur بطوموبيلتو. وشنو كتسناي؟ وبغيت نعرف واش ناوي المعقول ولا باغي غير يتفلى. عطيني نمرتو ندير ليه ال test. اري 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 دقيقة دقيقة دقيقة. كتعطيها النمرة كدوز السيمانة كتلاقاها هي وياها. امدرا؟ صدق اختي طلع عنده الكلمة. اش قال لك؟ قال لي نشوفك، قلت لي الا بغيت تشوفني جي لدارنا. ايوا. ايوا جا لدارنا وجاب دارهم. انا دخلت نعمر اتاي، خرجت لقيتهم قراو الفاتحه. يا اختي صدمني، ما خلاش لي الفرصة فين نعرض عليك. هادو هما صحابات كلشي جي على غفله. كتغفلها صاحبتها. وعاد كاين اللي كتجري على خطيبها بيديها. اشنو كتقول؟ اجي نبدل ال look باش نفاجئو، وفعلا كتفاجئو. كتمشي عند الكوافوره كتقول لها طلعي لي الحجبان الفوق، كيولوا دوك الحجبان بحال مثلث بيرمودا، وجاية عند خطيبها للقهوه. في حبي. سلام. صافي حبي. صافي الحمد كي داير لله. حبي؟ الله يحفظك. كي داير؟ بخير. هانيه. أمالك. وحشتك حبي. كي داير حبي؟ عاود لي جلس جلس حبي. جلس ويلي جلس. ويري سخون، جلس حبي. كاعيه لا؟ لا والله ما كاعيه، وجلس. واخا. جلس معايا مالك؟ عاود ليا. لطفوا الجو شويه. عاودي ديك النكتة اللي عاودتي ديك النهار. اي كنجي عند واعرة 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 حبي واعرة. زيد كمل. باقي مسخوط الله مسخوط. زيد حبي. قلت لك هي هذيك واحد السيد طيرتيني. اي والله يطيرك. اما الا كانت هي وصاحبتها جالسين في القهوة بجوج مطلعين الحجبان. صافي حبيبه. ça va؟ كي داير حبيبه؟ لاباس عليك؟ كي داير حبيبه؟ مزيان؟ لاباس؟ امور هانيه؟ عرفتي معاك كنت جاية عندك جاية وهو يتقطع لي ال talon. ويلي. هي هذيك عرفتي تمشي عندك ويهبط لي الصابون. واعرة. شنو بلاتي باقي ما كملتش ليك. قلت لك هي هذيك تمشي. مسخوطه. باقي ما كملتش ليك. قلت لك هي هذيك مع تقطع لي الصابون تمي جاية عندك وهي باقي ما كملتش ليك. علاش؟ منير داخل. فين هو؟ ولكن باش كيعجبوك البنات كيحسوا ببعضياتهم. عاودوا لي كبيته مالك؟ عرفتي كنحس بحال قلتي بحال مسدود عليك لداخل. بحال مسدود لداخل باغا بحال مسدود عليك في قرعه. باغا نخرج باغا باش فهمتيني ياك؟ باغا تزهق. باغا نفاجر. ياك حسيتي بيا. عنقيني اختي عنقيني الله يحفظك. ياك انت ياك اختي ياك. ياك بحال كتحسي براسك باغا ياك. اجي عنقينا اختي. راه بالراجل هذيك. ياك. انت اش باغي تعمل؟ الدراري لا ما كيعاود لصاحبو حتى كيكون سكران. اشنو؟ كنبغيها وهي بلوكاتني. وصافي عبد المولى وحش حنا جايين دابا نزهاو وانت حيد التليفون. حيد التليفون. غنصيفط لها message. وحال لما تصيفط ال message. شنو؟ شنو؟ غنصيفط لها message قاصح القصح. راه انت اللي مقصح يا عبد المولى. حيد التليفون حيد التليفون. شكون هي تنصيفط لها message؟ شكون؟ عمونا انا. صافي عبد المولى سير. عمونا سير تنعس. راه هي اللي خسرتني. راه انت اللي خسرتي لنا الجلسة دابا عبد المولى. سير تنعس. عمونا ما يسالش message. صافي سير تنعس عبد المولى. ما نتسوقش لها. ما تسوقش ليها. هي تدوي معاك. تدوي معاك سير عبد ديما كنخلص عليها. وصافي سير تنعس. حيد التليفون عبد المولى ما تدويش معاها. ما نصيفطش لها message. شكون هي؟ ما تصيفطش لها message. عمونا انا. يا ودي عبد المولى سير تنعس. سير حيد التليفون ودنعس. ما ندويش معاها. ما تدويش معاها. حولي توحشتك. يا عبد المولى حيد التليفون. ما توحشتكش. حيد التليفون يا عبد المولى. بالنسبة للمزوجين. بالنسبة للمزوجين قال لك اسيدي الناس شحال هادي كانوا كيتزوجوا باش يكملوا الدين ديالهم. دابا راه كيتزوجها باش يكملوا les abonnés. كتلقاهم كيتلاقاو في التيك توك. كيعجبها تيك توكو. كيعجبوا تيك توك. ها كيتزوجوا في الانستغرام. كيطلعوا les abonnés في اليوتيوب. كيدوز عام. كيهبطوا les abonnés. كيش كيديروا؟ كيولدوا وليد. يلا كلشي معايا. كيطلعوا les abonnés. كيكبر الولد. كيهبطوا les abonnés. اش كدير؟ كتخاصم مع دوزتها. كيطلعوا les abonnés. كيتصالحوا. كيهبطوا les abonnés. اش كيديروا؟ كيطلقوا. كيطلعوا les abonnés. عندها هي بوحده. وهو كينزلوا عليه بالنفقة فلوس الدراري. هي كتبقى طالعه نازله في ال live. وهو طالع هابط في المحاكم. العيالات واحد القضية، شي كاع الراجل اللي يقول لك انا معاك في السراء والضراء، عرفي راه انت اللي غتبقاي في الضراء هو في السراء. ديما براء، ما يدخل حتى الربعه الخمسة، مرة مع نجلاء مرة مع صفاء. وإذا كان معاك في السراء والضراء غتعرفي راسك راه انت اللي غتبقاي تخلصي الكراء، الضوء، الماء، تعمري البوطاء. هو راه غيبقى معاك ولكن غيفرق عليك المرة. واحد المعادلة كتقول المراة كتبغى 50% لا الراجل هذاك. الراجل كيتبغى 50% وكيتفهم 50%. المراة خاصك تبغيها 100%. شحال تفهمها؟ ما تفهمهاش، عمرك تفهمها. شتي انت ما كتبغينيش. علاش؟ حيت اللي كيبغي شي واحد خاصو يتبدل على قبله. ورات انت خاصك تبدل على قبلي. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغيه كيما هو. ورات انت خاصك تبغيني كيما انا. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يتبدل على قبله. ورات انت خاصك تبغيني كيف تبدل على قبلي. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغيه كيما هو. كيبقاو بحال هكا حتى كيوصلوا عند القاضي. السلام عليكم، لالا شنو المشكل عندك؟ والو سيد القاضي، انا بغيت راجلي يتبدل على قبلي. مرحبا، وانت راه خاصك تبدلي على قبله. واش انت مسطي؟ راه اللي كيبغي شي واحد خاصو يبغيه كيما هو. اما في ال couple دابا تمزوجين كاين فرق ما بين الناس اللي كيشدوا في ال salaire من مليون الفوق والناس اللي كيشدوا في ال salaire من 20,000 لتحت. شكون قال لك؟ كاين فرق. ما كاينش فرق. كاين فرق صح. ودي راه ما كاينش فرق. يا ودي راه كاين الفرق. في كاين هذا الفرق يعني؟ الناس اللي كيشدوا في ال salaire من مليون الفوق كيجي عند مرته كيقول لها فين بغيتي تخرجي اليوم حبيبه؟ وترى حتى اللي كيشد 20,000 تا هو كيجي عند مرته وكيقول لها فين بغيتي تخرجي؟ فين؟ فين بغيتي تخرجي؟ فين بغيتي تخرجي اليوم؟ يا خرجتك ديك النهار ديالك جامع الفنا، فين تخرجي؟ غتخرجي ديرك ساعة الحمام، بقى يفزق علينا الحمام، فين تخرج؟ فين تخرج؟ فين؟ فين داركم؟ صافي صافي صافي. خرج. هاي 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 خرج. اسمح لي يا ولدي، اسمح لي. خرج. لا انا اللي كاينش فرق اصاحبي. ما كاينش فرق في الرجال، العيالات فيهم فرق. اودي حتى العيالات ما كاينش. يا ودي راه كاين الفرق. اللي كاين هذا الفرق هذا. المراة اللي راجلها كيشد 20,000 لتحت كتجي عنده كتقول ليه اش غنطيب لك اليوم حبيبه؟ وراه حتى المراة اللي راجلها كيشد 20,000 حتى هو كتجي عنده وكتقول ليه اش غنطيب لك؟ اش غنطيب لك؟ خلي عشان طيب من الفطور، طيب من الغداء، طيب من العشاء، اش غنطيب؟ طيبت لي قلبي الله يطيبك. اش غنطيب؟ اش غنطيب؟ اش غنطيب؟ غنطيب غنطيب. قهرني. انا اللي مني الموت، انا كنجبد الصداع. ولكن اصعب موقف كطيح فيه الام المغربية هي فاش كتكون غادية للقيصريه تقدها بيجامه وترجع وكدي معاها ولدها الصغير، وداك البراوش ديال ولدها كيطير، الحاجة اللي شافها بغاها. تيكونوا غاديين tranquille في القيصريه ما بين عليهم. شري يا ماما لاباني دابا انا تشاهدو بغيتو دابا. وصافي وصافي صافي وصافي. نمشي للدار ونشري لك لاباني ونشري لك. صافي صافي يلا اجي نمشيو من هنا. وكون كان كيوقف عند لاباني. شري لي يا موطور باش نلعب وندور، نمشي aller-retour عافاك ماما. وصافي بغيت موطور. صافي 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 صافي. انت نمشي للدار ونشري لك موطور. يلا وزيد ما تحشمناش ما تحشمناش. وكون كان كيوقف عند الموطور. ديك الدرية زوجي هالية بغيتها تكون مرتي في الدار تلعب معايا. وصافي وصافي وصافي. بغيتها تلعب معايا. وصافي انا نمشي للدار ونشري لك مونيكا ونشري لك. صافي يلا يلا وما تحشمناش. وكون كان كيوقف عند الدريه. بغيت صاحبتها شرعتنا ربعة ناخدهم بجوج في الدار لعبوا ثلاثة. هنا بغيت نلعبوا نلعبوا. هنا كيطلع لها في صحتها كتجمع معاه. باغي دريه ها؟ اتعملك مشوك اللي شفتيها بغيتيها غنزيد قدامي درتي ليا الشوهه يا كديتي الحلوة شربتي العصير درتي بحوايجك اجمع سروالك قد حوايجك مسح خلوتك ناري شهمني ناري شهمني غنصمك يما ناري فقصني ناري فقصني غنصرفق يما زيد قدامي زيد قدامي وسد القوشك زيد قدامي زيد قدامي ولا البربق يماك اللي خلاها فيا باك جيت نتايا تكمل عليا ناسي ولد دراري وانايا ولد خطيه انا كنت زوينة وغزاله ويخرج عليا.